الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله أن يحرم هذه الوجوه عن النار، وأن كما جمعنا في خيمة جميلة وعلى أرائك أجمل في الدنيا أن يجمعنا في خيمة من لؤلؤة واحدة مجوفة طولها في السماء 60 ميلا. وكما جمعنا على هذه الأرائك أسأله جل وعلا أن يجمعنا على أرائك الجنة وعلى سرر الجنة متقابلين وعلى منابرها متحابين، اللهم آمين. أيها الأخيار، ما أجمل أن نجتمع في رياض الجنة ونجدد النية، فإن الله قد وعد الجالسين في هذه الرياض بنداء في ختام لقائهم بعد أن باها بهم الملائكة، وبعد أن تنزلت الملائكة بالرحمة، وبعد أن حفتهم بأجنحتها، وعدهم أن ينادي مناد أن قوموا مغفورا لكم. أسأل الله جل وعلا أن لا يحرمنا في هذه الليلة المباركة هذا الفضل العظيم. نلتقي مع مكارم الأخلاق، من حكم ومن مقاصد بعثة الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام ليتمم مكارم الأخلاق. أتى لأمة العرب وبها أخلاق، ولديهم مكارم، ولديهم حمية، ولديهم عادات، ولديهم أيها الأخيار أخلاق. لم يكن العرب قبل بعثة محمد عليه الصلاة والسلام لا أخلاق لهم، بل لديهم نصرة المظلوم، كما تعلمون في حلف الفضول، والذي تمنى الحبيب أن لو كان أو لو ندب لمثله لشارك بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام فيه. حلف المطيبين. كان هناك عند العرب الكرم الصادق، أخلاق جميلة قدت من معادنهم الجميلة الصلبة، لكن هناك أخلاق أتى الإسلام لتهذيبها، وأتى الإسلام لتثبيت بعضها، وبعضها نفاه. كان من خلق بعض العرب أن إذا أنجبت له فتاة، وليست قريش إنما هم بعض بطون العرب كبني أسد وغيرهم، إذا أنجبت الفتاة دسها في التراب خوفا من العار. إنه يريد عرضه، لكن الطريق طريق فاسد فيه قتل نفس موؤودة وستسأل عنها يوم القيامة. محمد عليه الصلاة والسلام أيها الأخيار أتى للعرب ليتمم مكارم الأخلاق فيهم، ولذلك قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم ويزكيهم. فالتزكية هي صقل هذا المعدن، هي دلالتهم إلى أحسن طرق الحياة. الحبيب يقول لأصحابه: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم، إنما تسعوهم بأخلاقكم.
بل في ديننا أيها الأحباب الأخلاق لها منزلة سامية، بل إنها تفوق جميع النوافل كلها. نوافل العبادات حسن الخلق من أسماها، وهو من أعلى ذرى هذا الدين أن يجمل الله خلقك كما أنه جمل خلقك. ولذلك عليه الصلاة والسلام يقول: إن حسن الخلق ليبلغ بصاحبه درجة الصائم القائم. عليه الصلاة والسلام عندما بعث دله الله على أجمل الأخلاق، لأن الأخلاق أجملها والتي يقودها عليه الصلاة والسلام ويعلمها أمته هي طريق العيش فوق الأرض سعيدا مؤثرا محبوبا لك القبول. ولذلك هداه الله لأحسن الأخلاق، وكان من دعائه بأبي هو وأمي: اللهم اهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. أيها الأحباب، قبل أن أدخل في ثنايا المحاضرة، من الذي نحبه من الناس؟ من الذي نتمنى رؤيته؟ من الذي نفرح بمجالسته؟ أهو الغضوب؟ أهو المحدب أو مقطب الجبين؟ أهو الحاد في طبعه؟ أهو الذي يدفع بالتي هي أخشن لا بالتي هي أحسن؟ هل هو المكشر؟ أم أننا جميعا نطبق أحبابي على أن أغلى إنسان عندنا ونحب مجالسته صاحب الخلق الحسن، طلق الوجه، باذل الندى، كاف الأذى، ذاك الذي يحملك على أفضل المحامل، ذاك الذي إذا أخطأت تعامى عن خطئك، وإذا أصبت رفعك وأثنى عليك، ذاك الذي إذا ذكرت في غيبة ذب عن عرض. هذا أفضل إنسان نحبه بإطباق بإجماع، مع أن بعضنا لربما حسن الله خلقه لكن الله ما حسن خلقه، هو ما هدي لهذا الطريق العظيم. بعضنا لربما اهتم بصلاته والصلاة نور، ولربما اهتم بصدقته والصدقة برهان، لربما أحباب قام الليل وهو ديدن الصالحين، لكن أخلاقه سيئة فيأتي سوء خلقه فيحصد سائر أعماله وعباداته. المفلس يوم القيامة من أمة محمد عليه الصلاة والسلام ليس مفلس من الحسنات، بل إن بعضهم يأتي بجبال عظيمة من الحسنات، ما الذي يجعلها يوم القيامة ليست في رصيد الحسنات، إنما ترى أعمالك في رصيد غيرك. وهذا هو الغبن. الغبن أن تصوم وتصلي وتقوم وتتصدق وتحج وتبر وتصل وتعطي، ثم يوم القيامة كل هذا الرصيد تراه في أرصدة من حولك، أما أنت فلا حسنة وليس لديك شيء يقربك. أين ذهبت حسناتك؟ إنه الإفلاس من الأخلاق. لذلك ميزان صلاح العبد في الدنيا مع سلامة صدره حسن خلقه. ولذا عليه الصلاة والسلام قال: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. أكملهم، لم يقل أكثرهم تقربا بطاعات قاصرة تقصر عليه فقط مع أهميتها، لكنه إذا كان لا ينتقل الخير منه إلى الغير فيخشى أن كل ما جمع من حسنات لربما حلقتها، نسأل الله العافية، سوء الخلق. إذن حسن الخلق، يقول الحبيب عندما سئل عن البر قال: البر حسن الخلق. عندما سئل عن أقرب الناس إليه يوم القيامة قال: أقربكم إلي مجلسا أحسنكم أخلاقا. عندما سئل عن أعلى بيت في الجنة من يسكنه قال عليه الصلاة والسلام: أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. إذن أحبابي، اجتهاد الإنسان على مكارم الأخلاق، وأن تكون ديدنه، وأن تكون حياته، وأن تكون طريقة عيش، من أعظم أنواع الجهاد.
نعم، صعب جدا أن يتخلق الإنسان بأخلاق حسنة وهو يجد أضدادها. أنا أضحك في وجه رجل مكفهر، ماذا أصنع؟ أستطيع أن يؤذيني وأرد إيذاءه بإحسان؟ نعم. كيف ذلك؟ هذا لا يلقاها إلا القليل. نعم، ما يلقاها إلا الذين صبروا. لكن تغيير الأخلاق أحبابي بعد توفيق الله قرار تتخذه أنت. أستطيع أنا وأنت أن نغير أخلاقنا، والدليل على أن الأخلاق تتغير قول حبيبنا عليه الصلاة والسلام: إنما العلم بالتعلم وإنما الحلم بالتحلم. عندما جعل السيد كما سيد الأخلاق هو الحلم، وأشق الأخلاق هو الحلم، كان كل إنسان منا قادر على أن يغير هذا السلوك منه ويتحلم، مع أنه كان غضوبا، بشرط أن يأخذ القرار السامي الصعب اليوم أن يتغير. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا بأنفسهم. تتغير، نعم أخي الحبيب، غير أخلاقك إذا أردت أن تعيش فوق الأرض وأنت مطمئن القلب، سعيد، منشرح الصدر. ولذلك أحبابي تلاحظون، وهذا للأسف نقوله، أن في صباح كل يوم يخرج الناس إلى أعمالهم ويخرجون إلى دواماتهم، والطالب إلى مدرسته، بل والمرأة تصلح طعام زوجها وأبنائها. يغيب عنهم البشر، يغيب عنهم الطمأنينة، تغيب عنهم الطلاقة عن بعضهم. لماذا تصحرت هذه الأخلاق؟ لماذا اقترب كثير من الناس؟ لماذا صار بعض الناس لا يتقرب إلى الله بإطلاق وجهه؟ أعجبني رجل يقص قصة ابنه، يقول: يا أبتاه، إن عامل النظافة في الشارع تصدق علي هذا اليوم بصدقة. قال والده: أن أغنياء، كيف تدع عامل النظافة الفقير أن يتصدق عليك؟ قال: والله ما استطعت أن أرد صدقته، قبلتها. قال: كيف تقبل صدقة من فقير؟ الواجب عليك أنت أن تتصدق عليه. قال: أبتاه ما أطعمني وما سقاني، إنما أطلق وجهه في وجهي. والحبيب يقول عليه الصلاة والسلام: تبسمك في وجه أخيك صدقة. صدق، إنها الصدقة التي يقبلها الأغنياء، لكنها والله من أشق الأخلاق التي تتخلق. أن ينطلق وجه الإنسان وأن يدفع بالتي هي أحسن، إنها عبادة جليلة. تأمل قول الله: ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. بل ويقول الله لنبيه عليه الصلاة والسلام آمرا له أن يكون على أعلى قمم الأخلاق: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، صلوات ربي وسلامه عليه. أحبابي، قبل أن أقول أستساءل بسؤال: انظر إلى حياة أحب أبنائك إليك. من هو صاحب الخلق الحسن، طلق الوجه، الذي لا يغادر لسانه لبيك؟ أبوي سم، آمر، تدلل، وش تامر به؟ تحب من أبنائك. الزوجات، زوجتك الواحدة أو عندك أكثر من زوجة، من الذي أقرب النساء إليك؟ هي أحسن النساء أخلاقا، حتى ولو كانت أقل النساء جمالا. إذا كان عندها خلق حسن فإنها تأكل قلبك. ولذلك يجد البعض منا أنه ينقاد رغما عنه. مع ماذا؟ مع صاحب الخلق الحسن، حتى وهو في قمة وفي ذروة الغضب. تأمل صاحب الغضب، إذا التفت إليك بغضب والتفت إليه بتبسم، غالبا ينكسر ما بينك وبينه. يقص أحد الإخوان قصة أن رجلا يصلي أول من يدخل المصلى أو المسجد في حيهم، ولكنه تربيته لأبنائه متهالكة، لا يربيهم على سمو الأخلاق،
بل كان يربيهم على الجاهلية الأولى: من طقك خذ حقك، ومن رفع عليك حصى ارفع عليه سكين، ومن رفع عصا بالمشعاب والعجرة. وكانت تربيته تربية الجاهلية الأولى. يقول: أتاه والد ابنه وقال: إن ابن جاري ضربني. قال: أما ضربته؟ ألم ترد عليه صاع صاعين؟ قال: هرب. وثم لما أردت أن أضربه وقف والده دونه، أي منعني من أن أعتدي على ابنه. قال: الوعد. أظن أبوه يبغى له التربية، الآن هذا يريد يعتدي على الشايب الثاني. قال: فأتى إلى المسجد ومعه عصا غليظة، فلما تلفت، هذا الرجل ما شاء الله التقي الصالح اللي يبكر للصلاة جاي الأول قبل الأذان، فإذا العصا معه والمؤذن يراه، ووضع العصا خلف الباب، فسلم المؤذن عليه قبيل الأذان: عسى ما شر؟ قال: فلان بيصلي معنا؟ قلت: والله إن شاء الله في الأصل أنه يصلي. قال: الوعد عقب الصلاة إن شاء الله. قال: فعلمت أن عينيه تقذف شررا. قال: فلما صليت أذنت وقام هو لصلاة النافلة، انطلقت عند الباب واستقبلت الجار المسكين الذي سيعتدى عليه بعد قليل. قال: اطمئن لن يعتدي. فإذا هو عامل عند الباب يبيع السواك. قال: فاشتريت سواكا. هذا الرجل الصالح أخذ سواكا ودخل المسجد وانتظر حتى سلم، فلما سلم الغضوب والتفت بقوة ينتظر أحد جاء، إذا عين في عين جاره، وإذا هو يقدم السواك إليه: أبو محمد، السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. فنظر إلى السواك ونظر إلى المؤذن وانتهى تلك الغليان. قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أن تعطيني سواك وأنا جايب من العجرة للمسجد، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول هذا التقي: قال: كنت أقرأ قول الله: ادفع بالتي هي أحسن، والله منذ أن طبقت هذه الآية: من أتاني بوجه عبوس أطلقت وجهي، ومن آذاني رددت بإحسان، وآخذ العفو من الناس وأقبل به. قال: بعد ذلك ما كان لي والله من قريب ولا جار، ليس لي أعداء. فتش في قائمة محبيك وفتش في قائمة الأعداء، تجد أن بعض الناس سبب العداوة بينك وبينه سوء الخلق، أنك ما بذلت الندى، ما كظمت الغيظ، ما دفعت بالتي هي أحسن. وإننا أحبابي لو تأملنا في حياة محمد عليه الصلاة والسلام ستجد أن هذا الدين دخل قلوب وغير عروش وأتى بقبائل، وكان بعضها بسبب موقف إيماني واحد، موقف أخلاقي واحد. الحبيب كان فيه حليما، الحبيب كان فيه بشوشا طلق الوجه. وتأمل الحبيب صلى الله عليه وسلم في قمة الغيظ، لو أن أحدنا وقف هذا الموقف تحت الشجرة نائم والسيف معلق ومشرك يستل السيف ويقف على رأسه عليه الصلاة والسلام وينادي: من يمنعك مني يا رسول الله أو يا محمد عليه الصلاة والسلام؟ قال: الله، ويسقط السيف منه ويأخذ الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام السيف ويقول: من يمنعني منك أنت؟ قال: كن خير آخذ يا محمد، أي أنك علمت أنك على خلق عظيم، كما مدح الله به، مدح محمدا بأخلاقه. أسلم، أتشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قال: لا. شوف الاستفزاز، لا، الآن حقه أن يموت. ألم يكن هذا شروع في القتل؟ ولكن الحبيب يعفو عنه ويذهب إلى قومه وينادي: جئتكم من أعفى الناس، ثم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. موقف كظم الغيظ هذا أتى بهذا وأتى بقومه جميعا، موقف أخلاقي واحد. أحبابي، تلفتوا في الحياة، كم خسر كثير من الناس الذين ما جمل الله حياتهم بحسن الخلق، خسروا في مواقف كثيرة، خسروا جيران، وخسروا زوجات، وخسروا أبناء، وخسروا صداقات، بل وخسروا أرزاق وأموال خسروها لسوء الخلق
الذي خرج إما من لسانه أو بعبوس وجهه. أحبابي، بعد ذلك هل يستطيع أحدنا أن يتغير؟ نعم نستطيع أن نتغير. كما قلت في أول الكلمة، اتخذ قرار التغيير واسأل الله جل وعلا أن يعينك عليه، ثم انطلق مغيرا لأخلاقك. والأخلاق أركانها 3: كف أذى، وبذل ندى، وطلاقة وجه. اتخذ هذا القرار واسأل الله الإعانة، ستتغير. أسألكم سؤالا دليل على أننا نتغير ويستطيع أحدنا أن يتغير بشرط أن يتخذ القرار. نحن نتخذ قرار التغير للأخلاق الحسنة لو رغبنا قرضة حسنة. لو رغب أحدنا من أحد قرضة حسنة يأتي إليه بأجمل الأخلاق، يبتسم في وجهه ويبدأ يمهد له: والله يرحم والديك ويطول عمرك ويزيد رزقك، قدر الله علينا وجدتنا ظروف الحياة وأن طالبينك. يقدم بعضا من أخلاقه الحسنة حتى يفتح قلب المقابل. إذا اتخذ قرار يتغير وتغير. الشاب الذي كان يألف النوم وادعه، ولما اتخذ قرار أن يكون عسكري ودخل في 40 يوم استجداد، انقلب من كونه في حياة الدعة إلى حياة الرجولة والشدة والعزم بقرار واحد، أنه أراد أن يكون عسكري، وتغيرت أخلاقه. نعم تغيرت أخلاقه. إذا نستطيع أن نتغير. وخذ مثالا من كتاب الله أكرمكم الله، لما قال الله في إباحة صيد الكلب المعلم قال: مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم. لماذا نأكل من أكرمكم الله كلب الصيد؟ لأنه تعلم. عجيب، أيتغير أخلاق بهيم ولا يستطيع آدمي من بني آدم وإنسان أن يتغير؟ بلى، لكن بشرط أن يتخذ قرار التغير. كظم الغيظ. يروى أن رجلين تقابلا بالسيارة في طريق مغلق، فقال أحدهم للآخر: ارجع وراء. قال الثاني: بل أنت. قال: بل أنت. اختلفوا، أتى الشيطان بينهم وتنازعوا، فكل أغلق السيارة وتوقف. واحد منهم معه جريدة، فتح الجريدة وفتحها هكذا، بين له يعني يا طول ليلك ما عندك أحد بيمشي. فماذا فعل السيارة اللي ما معه جريدة؟ طرق الجدار عليها أو القزازة، قال: إذا خلصت قرايتها عطنيها بقراها الله يحفظك. يعني أن عندي قرار اتخذته، واقف. يستطيع الإنسان كثيرا أن يتخذ قرار، وأجمل قرار أن يحسن الإنسان خلقه، لأن تحسين الخلق من أعظم العبادات ومن أجل العبادات، بل هي تدل على إيمان العبد. أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. ولذا كيف أكمل؟ يعني الإيمان يزيد وينقص. معنى ذلك أن شر الناس عند من الذي وصف بأنه شر الناس؟ العتل، الجواظ، المستكبر، المكشر، البخيل، الذي يترفع على الخلق. هذا من شرار الناس. وقال الحبيب عن أشر الناس من؟ قال: أبغض الناس إلى الله أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. وبين أيضا أن أشر الرجال أيضا والناس من رجال ونساء من يخافه الناس أو يخشاه الناس أو يتحاشونه مخافة لسانه. هذا من شر الناس. ولو قلنا أن الرجال لسانه طويل ويأخذ حقه ورجل سيف في الحق، إلا أنه من شر الناس. إن كان حاد في الطبع، لدود في الخصومة، كثير يفجر في خصومته، مترفع عن الخلق، مقطب جبينه، يخشى الناس دخوله المجالس، فإذا دخل أنصتوا. من شر الناس ولو كان أكثرنا صلاة وأكثرنا صدقة وأكثرنا بناء للمساجد. هو شر الناس. ولذلك الأخلاق منزلتها عالية، ليس لك خيار ولا لي خيار إلا أن نحسنها. تأمل في أخلاق عمر رضي الله عنه، فاروق الأمة قبل الإسلام. ألم يكن كما قال إن صحت النسبة قولا
صديق الأمة لأبي بكر عندما مات المصطفى صلى الله عليه وسلم: أجبار في الإسلام، أجبار في الجاهلية، خوار في الإسلام. كان قوي حاد، وكان بغير حق، وكان قلبه غلف، فلما دخل نور الإيمان إلى قلبه تغير كاملا، فكانت عيونه لا يخطئ الدمع طريقها عندما يخوف بالله، وعندما يرى ضعيفا بين يديه. لماذا؟ ما الذي غير عمر؟ قرار بعد الإيمان أن الأخلاق هي من أعظم سلم تصعد به في الجنة بل وفي الدنيا بالسعادة. أيها الأخيار، حكم الله على فلاح كل من زكى نفسه، والتزكية المراد بها التربية، المراد بها تغيير الأخلاق السلبية. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بعضنا يصلح ثوبه ويمر الحلاق كل يومين ويشتري أجمل العطور ويفصل أجمل الثياب، ولو وقع على ثوبه بقعة أو قذى لا بدل الثوب، لا يقبل أن يتلوث ثوبه ولا أن يتغير ريح أردانه. جميل هذا، لكنه المسكين قد تلوثت أخلاقه من زمن طويل. وتسمحون لي يا أخوان بوقت مستقطع كذا في الكلمة: أقبح ما يكون أن يكون الإنسان صالحا مستقيما ملتزما بين قوسين مطوع، ثم يخرج منه خلق ليست أخلاق محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام، فيصد عن الدين وعن الاستقامة وعن الهداية بسوء خلقه، ظنا من الناظرين إليه أن سوء الخلق من الدين. ما أقبح أن يكون الإنسان يصد عن دين الله وعن الخير، وإذا التفتوا إليه الناس قال مطوع، وانظر إلى تقطيب جبينه، مطوع ويظلم، مطوع ويشتم، مطوع، مع أن ليس هذا له علاقة في الدين. الدين ليس نحن تصرفاتنا هي التي تحكم عليه، بل الدين هو الحاكم على تصرفاتنا. لكن يحذر كل من نسب إلى الخير، وكل من نسب إلى الصلاح، وكل من نسب إلى الاستقامة، فليحذر إن سوء الأخلاق لا تناسب ولا تطابق حسن الخلق الصادق. لأن الحبيب عندما حسن خلقه بأبيه وأمي وصنعه الله على عينه وقال: وإنك لعلى خلق عظيم، كان الصحابة رضي الله عنهم يصفون من أخلاقه أنه دائم التبسم، دائم التبسم. وانظر إلى عمرو بن العاص، وانظر إلى جرير بن عبد الله البجلي، وانظر إلى عدي بن حاتم أو عدي بن حاتم الطائي، وانظر إلى غيرهم وهم يصفون أخلاق محمد صلى الله عليه وسلم. انظر إلى مصعب بن عمير، يذهب إلى المدينة أول سفير في الإسلام، ويأتيه سعد بن عبادة، ويأتيه من أتاه أسعد بن زرارة وغيرهم، يأتون إليه أسياد قبائل المدينة يثرب. وكيف دخلوا في الإسلام بكظم غيظه بعد أن أنذروه وهددوه؟ اسمع مني، وبهدوء نفس. من الذي علمه حسن الخلق؟ من الذي علمه إن أقرب طريق إلى الناس وإلى تغيير الناس وإلى حب الناس حسن الخلق؟ أليس بعض الآباء، اسمحوا لي أقولها، وبعض الأمهات يبغضه أبنائه؟ بلى والله، يمكن يحبه في قضية حب الأب العم، لكن الابن يكره دخول والده، يكره لعن وصراخ وعويل أمه، مع أن نقول للابن جاهد واصبر ويجب أن تسمع لهم وأن تطيع وأن تجاهدهم وأن تجاهد نفسك في طاعتهم. لكن سوء الخلق ينفر الناس منك، ينفر الناس منك، بل والله لا يبقى صاحب. انظر إلى بعض الناس لا يوجد له صاحب في عمله ولا جار، يدعون الناس، فإذا قيل أبو فلان ما عزمته قال لا لا لا، نبغى نرتاح يا مسلم، نبغى ننبسط يا مسلم، مع أن أبو فلان لربما في ظاهره من الأخيار، لكنه عندما ساءت أخلاقه نفر الخلق منه. ولذلك أحبابي، تزكية النفس قرار بعد توفيق الله لك. الله يقول: قد أفلح، الفلاح كله من زكاها، من زكى نفسه بالتوحيد،
بالإخلاص، بالأعمال الصالحة، بتعديل الأخلاق. ولذلك أحبابي، قبل أن أبدأ ببعض معاني الأخلاق التي نرغب نضعها أمثلة من المكارم هذا اليوم، ينبغي أن تعلم أن الأخلاق دين. الأخلاق دين، فمن زاد عليك في حسن الخلق فقد زاد عليك في الدين. والله إن حسن الخلق كما قال صلى الله عليه وسلم يبلغك درجة العباد القائم الصائم، ولربما لم تقم ولم تصم، لكن عندما تحسنت أخلاقك كنت في ذرى عبادات هذا الدين. لماذا؟ لأن الله كتب لك الفلاح. وانظر يا أخوان، لاحظ خلق من أخلاقنا الحلم، ضده الغضب. انظر الغضوب، من الذي يحب المخالطة؟ حتى عماله ما يبونه، أبناءه، لأنه يضحك ساعة ويدمر الساعة في دقيقة. ولذلك تجد أن بعض الناس ما أفلح إذا كان الله حكم بالفلاح لمن زكى نفسه، فإن من دنسها ودساها فإنه ولو كان فوق الأرض ظاهره النعم إلا أنه حبيس في صدره. إذن من زاد عليك، كما قال السلف، أحد السلف يقول: الدين خلق، فمن زاد عليك في خلقه زاد عليك في دينه. ولذلك خذ مثال قبل أن ندخل المجالات. أفضل زوج من هو؟ محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. لماذا؟ لأن الله اصطفاه. من الذي شهد له؟ القرآن وأهل بيته. فلو أردنا أن نعرف حسن خلق رجل، ليس عندنا في القرآن إن فلانا خلقه القرآن، لكن سنسأل أهله، كما سئلت أم المؤمنين عن أخلاقه عليه الصلاة والسلام، قالت: كان في مهنة أهله. وفي رواية أخرى: كان خلقه القرآن. هل جميعنا في بيوتنا أخلاقنا أخلاق القرآن كما كان سيد الورى خلقه عليه الصلاة والسلام القرآن، أم أن بعضنا يلبس القناع إذا خرج البيت رآه الناس أكرم الناس، طلق الوجه، كريم اليد، إذا دخل البيت عبوس جموع منوع قنوط سباب شتام يخشاه أهله. أهذا من الصالحين؟ هذا ولو حفظ القرآن كله ليس في ذرى الصلاح الكامل قط، وليس كامل الإيمان، إنما هو من المؤمنين، لكن كمال الإيمان أكملنا أحسننا خلقا، كما شهد عليه الصلاة والسلام. أحبابي، قد يجتهد بعضنا في الدراسة ويأخذ الجامعة، يخرج من الثانوي إلى الجامعة ويذهب يأخذ ماجستير ولربما دكتوراه، ولربما يلتحق بالدورات. تلاحظ بعض الناس سجله المهني دورات، فن التغيير، التواصل مع الناس، ولكن إياك أن تصدمه ولا تدقشه من وراءه عند الإشارة، تخرج الأخلاق الحقيقية ولا تسقط عليه أو تلف عليه. كل هذه منهجية التغيير والتواصل مع الناس وكيف تكون مؤثرا، واللي نقراها كثير ونحضرها كثير، وأنا لا أخفف من قدر هذه الدورات، لكنها كلها لا تغير أخلاق إنسان لا يريد أن يتغير، لا تغير. لذلك أحبابي، أعود إلى وقفة. مدارسنا كانت وزارة التربية والتعليم تسمى معارف، ثم غيرت إلى التربية والتعليم. لماذا؟ حتى يتغير مسمى، غير الاسم ليتغير المسمى، لأن ابني وابنك ما يحتاج في حياته أن يفقه أن 5 في 5 25، جميل أن يحفظها. لو ضاع عن ابني وابنك جدول الضرب وعن بعض المعلومات التي أخذها من المعلومات العامة، لو غابت عنه ودرسها أو تذكر أمره مقبول، لكن التربية هي التي لو غابت عنه لا يطاق. ولذلك بعض البيوت شبابها اللي في البيت عذاب الأم، هو بعض الأمهات سكر وضغط وجلطة واكتئاب وحزن وبكاء، حتى بعضهن لا تضحك. لما؟ لنقص مخزون الأخلاق في أبنائها. ليس فيما بعضهم في الثانوي، بعضهم جامعي، بعضهم يحضر ماجستير، ولا زال أبوه يخاف منه، ولا زال إذا سأله والده أين أنت قال: اسمع يا شايب، اسمع، خلنا نتفاهم من الآن، وين رايح وين جاي شيلها من راسك، أنا حر
وأنا عندي قراري، إذا بغيت أجي جيت، وإذا رحت سمعت سم طال عمرك. هذا لو ما معه إلا محو الأمية فوالله إنه أفضل. ماذا نستفيد من متعلمين لا يجملهم الخلق الحسن، لا يجمله التربية؟ ولذلك مدارسنا عليها واجب، وبيوتنا عليها واجب، ومنابرنا عليها واجب، ودعوتنا ومكاتبنا عليها واجب. لا أن تعلم الناس. التزكية مقدمة على التربية مقدمة على التعليم، بل بإجماع التربويين إن التربية جزء من أجزائها التعليم. ولذلك ابنك يمكن ما يدرس ولا يقرأ ولكنه قرة عينك، ولا لا؟ ليس لأنه لا يقرأ ولا يكتب ندعو للعلم، لكن لأن أخلاقه سامية، لأن أخلاقه عالية، لأنه قامة بشرية. يا أخوان، إذا درس ابني وابنك أو بنتي وبنتك، غالبا ما الذي تستفيده من علمهم؟ لا تستفيد غالبا من أبنائك إلا من تربيتهم، من أخلاقهم. بل إن بعض الأبناء عندما علم ولم يربى صار شوكة في حلق أبيه، وشوكة وطعنة في حلق أمته. لماذا؟ ابن يأتي أعطيك مثال، ابن يخاف من المخلوق أكثر من الله، ابن يقدر المدرس أكثر من أبوه، يخاف من المعلم ويقدر، مع أن الخوف من المعلم رحل، عسى أن يكون إلى عودة، لكن أقصد الهيبة لا أقصد الخوف. الخوف تربويا خطأ. لا ينبغي أحد أن يخاف من أحد من المخلوقين قط، لأنه لا ضر ولا نفع إلا بيد الله. لكن الهيبة، بعضهم يهاب من المعلم أكثر من أبيه، بل وبعضهم ما يهاب لكن يقدر المعلم أكثر من أمه. أليس هذا اهتزاز في التربية؟ يحضر طابور المدرسة ويغيب عن صلاة الفجر. أليس هذا اهتراء في التربية؟ وأحيانا نحن نؤسس هذا الانحراف الخلقي في بعض أبنائنا. بعض الآباء لا يرافقه أبنائه. تذكرون قديما آبائنا ماذا يصنعون؟ كان الابن الصغير مع أبيه في المجالس، يروح معه، إن كان للإبل فللإبل، وإن كان للغنم فللغنم، وإن كان قد ضيف عند ضيف ذهب بابنه معه. كان ابن 7 سنوات، كان ابن 7 سنوات يقام عليه هم ويحمل همة ويخلف والده ويضيف ضيف أبيه وقرة عين لأمه. الآن أبو 7 سنوات يبكي بكاء مرا لو ما اشتري له بطاطس وعصير، ولربما أحيانا تدعوه إلى أن يصلي فيعتذر أنه يلعب بالبلاي ستيشن، فيعصي والده ويغيب عن ربه. والبذر نحن الذي بذرناه. أبناؤنا، وأقولها بصوت عالي، يحتاجون هذه الأزمان لا إلى العلم المجرد من الروح. روح العلم التربية، ولذلك العلم نقل معلومة، التربية تعديل خلق، تعديل سلوك معوج. التربية هي التي يخالط الناس بها. أسألك بالله، لو تدخل على طبيب ماهر لكن مكشر ويأمرك أمر، اجلس، اخرج، لا ترد الكلمة، مع أنه ماهر في الطب، أتحبه؟ مع أنه معطيك الدواء تقول أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، الله يجعل آخر عهدي به دخولي. يا أخي أخلاق السيئة. ولو تدخل على طبيب، ماذا؟ ما ينفعني أنا علم الطبيب مثلا إذا كان لا خلق له، ولا لا؟ أنا ما ينفعني أن معلمي اللي يدرسني مادة من المواد مع ماجستير ويحضر دكتوراه وبراطمة ممدودة 2 متر، أنا وش علي من علمك ومن شهادتك إذا كان خلقك لا يسعني؟ حبيبنا يقول لا تسعوا الناس بأموالكم. تلاحظ بعض الناس ثري وعنده مال، ولربما يسلف ويعطي ما كما يحب أحد. واحد أقول له ما شاء الله، طيب لماذا تغتاب هذا ومسلفك 50,000؟ قال يا شيخ شعره من جلد الخنزير فايدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجل أعطاك، قال يا أخي أعطاني بعد أن أذلني، وبعدين يا أخي أعوذ بالله انظر إلى وجهه، ابن عمك. أحيانا أحبابي أتيك إليك شخص يقول أعطني فلا تعطيه ويدعو لك ويحبك، وآخر يعطيك ولا تحبه. ما السبب؟ ما القبول الذي ينتشر على كوكب الأرض؟ إنها الأخلاق، إنها بنوك الأخلاق التي تمشي على الأرض، إنها العبادة السامية التي جمل الله بها محمد عليه الصلاة والسلام. وهنا وقفة قبل أن أتحدث عن بعض مكارم الأخلاق التي دعا الإسلام لها. أقول أحبابي، أبناؤنا في هذا الزمن ما ضاعوا،
لا زال فيهم خير، لكن الأخلاق، المكارم من الأخلاق، وكلنا بتربيتهم أجهزة الجوال وأجهزة الآيباد والآيبود وأجهزة الأجهزة التقنية، مواقع التواصل الاجتماعي، فصار بعضهم رقيق الإهاب، رقيق الأخلاق، لا يكون قرة عين بل يقور العين. لاحظوا، أسألكم سؤال: أليس هناك مشاكل كبيرة في بيوتنا بين الإخوان؟ أليس بعض الإخوان يتلاحى مع إخوانه ويدعو على أخوه بالموت وبالمرض، ودائما يتلاحون ويتنابزون؟ بعض الأسر، بعض الآباء يقول: يا أخي كيف أخليهم يحبون بعض؟ طيب أنت كنت تحب أخوك، كيف خلت أمك أمية ووالدك أمي واستطاع أن يخلقك بأخلاق محمد عليه الصلاة والسلام، وخلاك ترحم الضعيف، وخلاك إذا أقبل الضيف تقول: ارحبوا، والثاني الحين فوق وفي الدور الثاني يطل أبوي مو فيه ولا تزعجنا. هذه تربية؟ نعم، إنها تربية شخص رباه رجال ونساء صالحات، لكن ما استطاع أن ينقل التربية، لأن بعضنا أوكل مكارم الأخلاق إلى الفيسبوك وإلى تويتر وإلى الآيباد اللي مع ابنه والجالكسي والآيفون، وانشغلوا بجروبات، وهذا يرسل مقطع فيديو، وهذا يقول له يا عمري، وهذا يا حبيبي، وهذا يتكلم بسفاسف الأمور، حتى صار بعض أبناء انظر إلى ثوبه تغير، إلى شعره تغير، إلى ميوعته، وهذه كلها لأن بعض المربين أوكل التربية إلى غيره. وأنتقل إلى المدرسة، بعض المدارس أهم ما لديهم أن يحقن العلم في عقول الطلاب، وأن يكون المعلم جهاز دينمو ينقل المعلومة من رأسه إلى رأس الطالب، لكن أين روح التربية؟ يوجد، أبشركم، رجال أشاوس يحملون هم تربية أبنائنا، أسأل الله أن يؤتيهم أجرهم مرتين. لكن يوجد أيضا من إخواننا المعلمين من هو بشكله يهدم التربية ويهدم الأخلاق. البكت في الطرف على اليمين، وإذا أغضبه الطالب لعنه، وإذا فاز فريقه شجعه، وإذا انهزم فريقه غضب وسفه أحلام من حوله. وتجد المعلم هذا لربما ما صلى الفجر جماعة، ولربما هو عاق لأبويه، ولربما هذه إن توكيل من لا يحسن التربية أو لا عنده تربية، توكيله بالتربية تهدم عروش الفضائل في كل أمة. إذن أحبابي، مكارم الأخلاق التي أتى محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام ليربينا عليها وليتممها، أذكر بعضا منها ولا أطيل. أبدأ ببعض هذه المجالات أو المكارم. أول خلق، وسأذكر 5 أو 6 أخلاق ينبغي أن يراها أبناؤنا فينا. وللمعلومية، أي خلق تريد أبناءك أن يتمثلوه فليروه فيك واقعا عمليا. تتكلم عن الحلم، وأنت إذا تأخر ما جاب الماء عطيته الكاس في رأسه. تتكلم عن الحلم، وإذا ركب في السيارة إذا اللهم افعل، سود الله، لعن الله. وبعض الآباء عياله مساكين على أعصابهم لين ينزلون، ما سلم أحد على الخط الدائري أبد، كلهم قد شتموا. ثم تقول يا بني عليك بكظم غيظك وعليك بالدفع بالتي هي أحسن. وش يقول؟ علم نفسك، الله يجزاك خير. ولذلك أخلاقنا إذا أردنا أن نجمل حياة أبنائنا فليروا أخلاقنا الجميلة فينا. أولا خلق الحلم، وهو نقيض الغضب، كظم الغيظ، العفو عن الناس. هذا الخلق أحبابي يوجد عند بعض الناس، وبعض الأبناء يراود أباه على ألا يعفو وألا يحلم. يوجد هناك، لو أراد والده يعفو عن عمه قال أنا نسيت، فعلوا وفعلوا. إذا أراد أن يصل رحمه قال نحن نفعل وهم لا يفعلون، إلى غير ذلك. الحلم عند الغضب من أكبر أبواب الأخلاق، لأن الغضب يدمر كل خلق. الكريم الغضوب كرمه غير صادق، المتواضع الغضوب لا أحد يحبه ولا خلطته. حتى لو تواضع يجي فترة من الفترات فيطير الغطاء
ويدمر، يجعل عاليها سافلها ويمطر من حوله بحجارة من سجيل. لذلك ما أحد يحبه. الحلم أحبابي من مكارم الأخلاق، والله إن الحلم يحبه الله. إن يقول صلى الله عليه وسلم لأشج بن عبد قيس: إن فيك خصلتين يحبهما الله ورسوله، الحلم والأناة. الطمأنينة أحبابي، ما تزعلون علي، ليه نصف شيباننا فيهم ضغط وسكر؟ ولماذا معظمهم؟ ترى يا أخوان ليس كله من الطعام فقط، أحيانا من الغليان. الغليان هو العجلة، الحرص، تجد حريص، فلان جاء ما جاء، دقوا عليه، ليه تأخر؟ بسم الله الرحمن، اركد الله يحفظك ويطول عمرك. إذا جاء الله يحييه، وإذا غاب ما يشوف شر، والأمر مطمئن، ومن جاء يلقى خير، ومن غاب ندعو له بالسلامة. الطمأنينة هذه إذا دخلت بيت مسلم جميع أبنائه يطمئنون. إن الغليان الذي يكون يقطع أواصل بعض البيوت سببها أب أو أم قلت. إن هذا خلق الغضب عكس الحلم سبب كل شيء. طلقت نساء، ضرب أبناء، اعتدي على أموال، شجت رؤوس، سببت جراح، كل ذلك في ثوان من الغضب. حبيبنا عليه الصلاة والسلام ونحن نتكلم عن الحلم، أتاه أعرابي فجبذه حتى أثر في صفحة عنقه، ما كان رد الحبيب عليه وقد آذاه، التفت إليه وهو يتبسم صلوات ربي وسلامه عليه. حبيبنا يخدمه أنس 10 سنين، ما لامه يوم واحد. يا أخوان، عندك ابنك أبو 10 سنين أو من 10 أشهر، هل تحسب يوم من الأيام لم تلم فيه ابنا من أبنائك؟ بعضنا دائما اللوم. إن الحلم والتعامي خلق جليل يبقي المودة في قلوب المخالطين لك. الخلق الثاني الكرم. والكرم إذا تكلمت مع العربي القح قبل الإسلام عن الكرم، فإن العربي قد يذبح ناقته ذلوله وقد ينحر فرسه لإكرام ضيفه. لكن الكرم الذي أتى الإسلام وجعله من علامات الإيمان بالله واليوم الآخر هو الكرم الذي يخلص الكريم بإكرامه للمسلمين. إخلاص، لأن الكرم عبادة. وانظروا في حياة بعض المسلمين، ولله الحمد الكرم يوجد في قلوب كثير، لكن تدرون يا أخوان أن بعض المسلمين يكرم الناس وهو مشرك مع الله. ذابح 3 ليه؟ قال نستر وجيهنا يا شيخ. ذابح 2 ليه؟ قال جيته في الرياض وذبح لي 2 ولا بد أذبح 2، ما يمكن أنقص عنه. وفلان تعزم فلان، قال والله خوف لسانه، يا أخي والله ما نسلم من لسانه. كل هذا دليل على الشرك مع الله في الإكرام. إذن العبادة ينبغي أن يكون الكرم خالصا. الثاني أن يدعى، نعلم أبناءنا الكرم، لا كرم من يعرفون. أحبابي، بعض العلماء يعرف الكرم أن تكرم إنسانا مسلم أو كافر، لأن إطعام الطعام عبادة، في الكافر في البهيمة في المسلم. أن تكرم من لا تعرف ترجو ثواب الله. وش راكم يا أخوان؟ من منا يوما ذبح ذبيحة وعزم عمال النظافة في حيه أو جمع عمال لا يعرفهم؟ يوجد ولله الحمد من هذا النوع، ويوجد من الأخيار من يفعل ذلك. لكن قول الحبيب: بئست وليمة الأغنياء، يدعى لها من لا يحتاجها ويمنع عنها من يحتاجها. وكم من وليمة هي من الشؤم بمكان، سببها أننا دعونا الناس الذين أدخموا بالشبع وما دعونا من يحتاج والله اللقمة. تدريب الأبناء على الكرم يكون من الصغر، من يوم أن يكون الصغير يغار من أخيه. فالغيرة أحبابي، الغيرة في قلوب الصغار قدر مركوز في قلوبهم، ولذلك تلقى الصغير يكره ميلاد أخيه الصغير الآخر ويعتدي عليه. لكن لو ربي الكبير أن يمنح الصغير وأن يعطي، بل بعضنا يا أخوان ابن الشاب ما يشجعه على أن يستضيف زملائه ولا زملائه في بيته، يقول انقلع أنت سرابيتك عني،
وين يروحون إذا انقلعوا؟ وإذا خرجوا من بيتك أين يذهبون؟ علمه الكرم. قل يا بني أدخل بيت الرجال الصالحين ومرحبا بهم وأكرمك وأكرمهم. لأن بعض الأبناء لما غاب عن الكرم الشرعي الصحيح استبدله بإكرام الساقطين من المخلوقات، وكان إكرام بعضهم لبعض بكت وراس شيشة. شفى الله مرضانا ومرضاكم من مرضى الشهوات، وأصلح الله أبناءنا وأبناءكم. ونكمل آخر محور بعد الأذان بإذن الله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. نكمل أيها الأحباب. ومن مكارم الأخلاق كما قلت الكرم، تربية الابن على عطاء إخوانه، تربيته على إكرام المؤمنين، فإن من علامات الإيمان بالله واليوم الآخر تربيته على ذلك. وقد يشعر بعض الناس من ابنه أنه يمسك المال، فهي بذور البخل لو تقادمت في قادم أيامه لربما دمرت ما بقي من أخلاقه. فإن الله جل وعلا أقسم في لجنة عدن
ألا يجاورني فيك بخيل. من مكارم الأخلاق أيضا تعليم الابن التواضع وتعليم النفس، فإن بعض الأبناء منتفخ متباه لأنه ابن فلان، أو لأنه أن خاله أو جد فلان، أو لأن والده في منصب، أو لأن المال يجري في يد أبيه أو أمه. إن تربية الابن على الترفع وعلى أن من سواه هو دونه وهو الأعلى، وأنه ينبغي أن يكرم أما هو لا يكرم، وأنه ينتقي في السلام على من استطاب أما من لم يستطب فيشيح الوجه عنه، خلق رذيل. إذا تربى عليه الأبناء علم الابن أن يأكل مع الضعيف، أن يجالس المسكين، وأن يتربى كما ربى الحبيب أصحابه، كان يجتمع مع المساكين ويدعو أن يحييه الله مسكينا. ومن الأخلاق أيضا كظم الغيظ، وكظم الغيظ جرعة مؤلمة أن تستثار فتغلي من الداخل فتكظمها. إن تدريب النفس على رد الغيظ عند الإساءة، وما أكثر المواقف التي يساء إلينا فيها، عند الإشارة، في سر البنك، وعند موظف من الموظفين، في داخل البيت. كظم الغيظ يملأ الله نورا صدر ذاك الذي كظم غيظه. أيها الأحباب، لا أطيل فأختم فأقول: حسن الخلق هو إكسير السعادة في الحياة. حسن الخلق بوابة الجنة في الآخرة، وبوابة الحياة الهنية الرضية في الدنيا. حسن الخلق أعظم عطية يعطيها الله عباده. حسن الخلق تستطيع أن تتغير إذا شئت. حسن الخلق أيها الأحباب هو سلامة المسلمين من لسانك ويدك. حسن الخلق كما قال عبد الله بن المبارك: كظم الغيظ أي كف الأذى وبذل الندى وطلاقة الوجه. أطلق لسانك بالخير ووجهك بالرضا، وحاول أيها الحبيب أن تتبسم في وجه كل أحد، فإن كل خلق تريد أن تتعلمه 40 يوم كما قال علماء التربية، 40 يوم يكفي في تغيير كل خلق رذيل في الإنسان. وأختم فأقول: لن تتغير الأخلاق وتتبدل ما لم يستشعر الإنسان أنه يتقرب إلى الله رب العالمين بتحسين خلقه. ادعوا الله جل وعلا، وهي من محفزات مكارم الأخلاق وتحسينها دعاء الله أن يحسن خلقك. ادعو الله أن يجملك كما جملك بحسن الصورة، أن يجملك بحسن الخلق. يا ربي كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. ومما يعينك على ذلك مجالسة العلماء، ومما يعينك على ذلك قراءة سيرة خير الورى وقائد العظماء عليه الصلاة والسلام. أسأل الله الذي لا إله غيره ولا رب سواه أن كما جمعنا في هذا المكان المبارك نسأله أن يجمعنا بحسن الخلق في أقرب المنازل إلى محمد عليه الصلاة والسلام. إن أقربكم إلي مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وقبل الختام أيها الأخيار، إخواننا في المكتب التعاوني الذي قام بهذه التظاهرة الإيمانية وهذه الأنوار الإيمانية جمع كل مستهدف بالدعوة وخصص له وجبة دعوية جميلة. هل تعتقدون أن هذا الجمال كله في هذا الاستعداد والإعداد هل يكون إلا أن خلفه رجال بذلوا أوقاتهم وأموالهم وجهودهم يسألوننا أقل ما يسألوننا أن نقف معهم؟ والوقوف معهم أيها الأحباب لا بأبدانكم، فإن لديهم من الرجال ما يكفي، لكن المال هو عصب هذه الأعمال الدعوية. يدعونكم وتدعون لتنفقوا في سبيل الله هذا اليوم، وأعيذكم بالله من أن تبخلوا. يدعونكم أيها الأخيار في خيمة الأجر الدائم والواقعة في مدخل الخيمة الرئيسية. والله إني أشد على طلبهم، وأعلم أن كثيرا من الملتقيات تنتهي
ويبقى الأحبة فرحين بالأجر، لكن حقوق الخلق تلاحقهم. ألا نتقرب إلى الله بما رزقنا الله وبما وهبنا جل وعلا من مال، فنجعل وقود هذه الدعوة من أموالنا فنشاركهم الأجر ونحن في بيوتنا. من دل على هدى كان له مثل أجور من تبعه من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. اللهم باسمك الأعظم أسألك يا واحد يا أحد، أسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعيب مستور وعمل صالح متقبل مبرور. اللهم يا رب أعطنا جائزتنا، أن يقال قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم وفق من قام على هذا العمل الصالح، اللهم وفقه وسدده وأصلح نيته ومد في أجله وآته أجره مرتين. اللهم أعد علينا رياض الجنة مرات وكرات. اللهم وبلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من العتقاء من النيران. شكر الله لكم إقبالكم وشكر الله لكم حضوركم. اللهم صب عليهم الخير صبا، واجعل آخر كلامهم من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله رب العالمين. الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية.